أكيد كلنا منتفق على حب أطيب شوربة بالشتوية. اليوم رح حضر شوربة عدس بطريقتي مع الخضار اللي بتشهي، خليكن معي. بطنجرة على الغاز بضيف زيت نباتي وكم سنة توم وبصلة كبيرة مقطعتها ناعم وجزرة، بقلبهم شوي مع بعض. وبعدها بضيف حبة بطاطا كبيرة أو تنتين وسط وبقلبهم مع الزيت. وبعدها بضيف كاسة عدس شوربة وبقلبهم. وهلأ بضيف البهارات اللي هن مكعبين من مرقة الدجاج ومعلقة ملح ومعلقة فلفل أسود وبقلبهم. وبضيف المي وبخليهم حتى يغلوا ويستووا. وهلأ بعد ما استووا بطحنهم بال hand blender، وهيك صارت جاهزة. ما فيني أوصف لكم الطعمة قديه طلعت طيبة. بتمنى انكم تجربوها وأنا متأكدة إنه رح تعجبكم. وإذا عجبتكم الوصفة لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. سلام.